دابا نحنا نديرو الخمار هكا. انا نحب انا شوفوا ب répondre على la question اللي قالها اسلام. انا ان شاء الله يا ربي يهديني في اقرب وقت على هلا انه ندير الحجاب. انا بندير الحجاب اللي juste بنرضي المجتمع، انه باللي انه الطفلة اللي دير الحجاب معناتها طفلها ذات اخلاق ومتربيه. وكاين بنات ما شاء الله عليهم يعني متحجبات وعندهم نعمه التربيه، بس حابة نرضي غاية المجتمع. Non، انا حابة نعمل الحجاب يشغل ربي سبحانه، راكم فاهمين؟ حابة نعمل الحجاب تاعي شغل ما نلبسش les jeans، ما نلبسش تريكاوات هذاك زعما tricot jean ومع خمار، لا نلبس زعما غوب ولا نلبس donc les jupes، كشغل الحجاب على اصوله. نحب نعطيك شغل حاجة نحب نعطيها قيمتها، لانه حجاب بالنسبة لي حاجة غالية بزاف، حاجة عزيزه، حاجة عندها قيمة كبيرة في الدين تاعنا. صافي انا ما نحبش اني زعما تنديرها اني juste درتها برك شوفوني اني لابسه حجاب. Non، انا حابة كي نديرها نعطيها قيمتها كامله، فهمتوا؟ ان شاء الله ربي يهديني. دا واش نقول لكم.